Azul fellawen، مرحبا بكم معنا toujours في اذا ثقه. اذا ثقة كيما عودتكم toujours تجيكم بجديد. هذه الخطرة اللي جبنا لكم صالون سيزار اللي خدمناه spécial 5 places. حاب يقول الانسان اللي ما عندوش الوسع يقدر ب 5 places يضرب صالون حاجة في la gamme. سيزار هذا اللي خدمناه capitonné، حاجة ما شاء الله في ال anti-tache في الباولو. عندك حاجة اللي مخدومة فيه وحاجه اللي فيه الدقة الكبيرة كاع هذيك و la finition الكبيرة كاع، هو انه الصالون هذا خدمناه déjà في ال large. حاب يقول الانسان حتى ويرقد فيه يقدر يرقد فيه، حاجة كما يقولوا في ال géant، حاجة في الخشين. الصالون هذا les carcasses تاعو كامل bois rouge، la finition تاعو كامل بال hêtre. حاب يقول les pieds تاعو هنايا la finition كامل بال hêtre. نولي نروحوا ل une place تاعو، نبدا لكم من تحت اللي مخدوم كامل بال hêtre، la finition encadrement كامل بال hêtre، والداخل كاع بال bois rouge. La finition هذه اللي خدمناها ما شاء الله، درنا لكم هنايا قفافل، حاب يقول des boutons باش يخرج bien décoré، يخرج حاجة في الخشين. درنا لكم un accoudoir ثاني ما شاء الله، درنا لكم la finition تاعو، خدمناه كما يقولوا ديكور وحطه. الصالون هذايا اللي راهو très demandé، اللي كان غايب كما يقولوا على الميدان، هذه الخطرة راه ولا بقوة mais في 5 places. 3 places تاعو اللي خدمناه bien fini، حاجة كما قلت لكم من الاول كبيرة وعريضه وما شاء الله، اللي يقدر يرفد حتى 4 places. الصالون هذا يقدر حتى يرفد 4 places، حاب يقول بلاصة هنا زوج ثلاثة اربعة. حاب يقول عاوز ما تشري صالون ب 5 places يولي هو en général 6 بلايص بلوسع. درنا لكم فيه هذوما المخايط تاوعو، les jetés تاوعو، حاجة الله يبارك. La finition تاعو ظهر تاعو كامل toujours خدمناه كامل بالقفافل، ودرناه toujours gonflé، حاب يقول يشد لك الظهر ما شاء الله. الصالون هذا اللي راهو كما يقولوا très demandé في السوق، وكثر خيرهم les clients تاعنا اللي عيطونا عليه، اللي عاودوا insist اونا عليه. رانا خدمنا لكم الصالون هذا. اللي حاب يتفضل عندنا المحلات الثقة toujours في القليعه ولاية تيبازا، toujours مرحبا به. الصالون هذا اللي دار 14 مليون و500، 14 مليون و500 صالون تدي حاجة في la gamme، le tissu تاعو في الصولو، ولا تقدر تدي حتى في الامايا، ولا تدي في الانزو. عندنا toujours les tissus، كي تجي عندنا الحانوت راك تشوف les modèles، راك تشوف les couleurs. واش راح نقول لكم، هذا في ال anti-tache، صالون في ال anti-tache ما شاء الله. وفي الاخير واش نقول لكم، كثر خيركم اللي راكم toujours تتابعونا. حنا رانا هنايا باش نديرو tout le possible تاعنا، حاب يقول ال possible تاع ال possible، باش toujours نوري لكم جديد ونجيب لكم جديد. وانتظرونا، راح يكون un autre salon في جديد. سلام.